من جديد نحييكم في الجزء الثاني. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول المنتخب الوطني. قادر بن سعيد، هل هي فرصه اليوم لاسماء جديده من خلال هذا القرار؟ من هذا القرار سيعرف تداعيات اخرى في ظل انه جمال بالماضي عند وصوله اليوم من مطار الى مطار بومدين المطار الدولي رفقه عدلان قديوره، اكد بان الرد سيكون عنيف وقاسي حول هذا القرار في الندوه الصحفيه التي سينشطها يوم الأحد. نعم، لكن مهما يكون الرد لن يغير الرد من القضية شيء، ولكن هو تعبير من مدرب من بطل إفريقيا راح يقول رأيه في القضية، لأنه مهما يكون لما يغيب لك لاعب في مباراة تعمل 1000 حساب، ولو أنه الحسابات في المنافسة القارية نقولوا بنسبة كبيرة الأمور حسمت بالنسبة للمنتخب الوطني، ولكن الفوز وعقلية الفوز تخليك أنك تفكر جيدا في تصفيات المونديال فيما هو مقبل عليها، تستقر على تشكيلة وإضافة إلى هذا تعطي فرصة لاسماء مع وجود الركائز. نظن انه أكيد. اليوم غياب لاعبين في اللي ينشطوا في الدوري الفرنسي ما نقولش راح ياثر على المنتخب الوطني، ولكن قد يخلط بعض الاوراق وممكن راح نشوفوا فرصه أكيد. بالنسبه للاعبين اخرين. في نفس الفكره انه اليوم ترى راح تلعب حتى ولو حسم الامر كما نقولوا احنا المنتخب تاعنا، لكن يديروا كرابات راح تلعب في زامبيا في ليزاكا، راح يكون منتخب صعب شويه. نقولوا لازم لك كل الركائز يكونوا معاك سي تو فو باتر ان ريكور ولا. علاش قلت لك سي ان كاستاد حتى ولو تحافظ على الريتم، على النسق، على التشكيله الاساسيه، على عقليه الفوز. لا عقليه الفوز كيف امور كاين فيلوزوفي راهي في الفريق، راهي اشياء كثيره اللي الناس خدمت عليها بعد بطوله افريقيا. الناس قاعده تصير لا ميم ديناميك، ربما انا على حسب رايي احسن اون بليس، لكن وين راح الناخب الوطني يبويزي؟ راح نقولوا شوف في بطولات اخرى حتى ولو نظن انه جمال عنده افكار، عنده ان بلان بي كما نقولوا، عنده لاعبين في بطولات اخرى اللي ربما يقدر يستدعيهم يجيو، لكن محليا سي تري ريدوي كما نقولوا. محليا من الصعب راح يصيب حلول محليا. انا ليا رايي من الصعب. توفيق قريشي اثار نقطه مهمه، هل خيار اللاعب المحلي سيكون ورقه وخيار في هذا الوقت بالذات؟ اسماء جديده سنشاهدها على الاقل اسماء تلعب في بطوله تونسيه مثلا. اي بالتاكيد ما كاش حل واحد اخر، لكن كما قال لك ناصر ما كاش حل واحد اخر. الحمد لله انه الفريق الوطني يعني راهو متاهل بصفه شبه رسميه، ولكن نقول لك انا الان الشيء اللي راح يتلخبط هو الفكر ولا البرنامج تاع الناخب الوطني. ممكن راهو دار ممكن برنامج باش يجرب به بعض اللاعبين ويريح بعض اللاعبين ويحضر بعض اللاعبين لمقابلات كاس العالم. كاين برنامج راهو مسطر. نظن راح يكون الاشكال في الرؤيه تاع واسمه السيد بالماضي في مستقبل الفريق، ولكن اعتقد أن الحلول راح يلقاها مهما كانت، راح يلقاها. واذا كما يقول لك تحتمت عليه يرجع عنده تشكيله موسعه، ياخذ من البطوله المحليه اذا تحتمت. وهنا نقول لك ممكن هذه فرصه لبعض اللاعبين اللي موجودين في البطوله المحليه، ممكن تتاح لهم الفرصه. لو ما كانش هذا الاشكال اعتقد كنت جيت تسمى راك تحبسني اعتقد لو كان ما كانش هذا الاشكال ممكن لم تتاح ما راح تتاح الفرصه لبعض اللاعبين. ولكن اعتقد انايا انه الناخب الوطني قادر يلقى الحلول. بطبيعه الحال مشكل كبير بالنسبه للبرمجه تاعه، ولكن راك بدلتها لي دوك. اكيد جيت اكيد خرجتوا شويه كيما كنت واصل في النار. لحد الان كمال اللي نقولوا رسميا راح يغيبوا اللاعبين اللي ينشطوا في البطوله الفرنسيه. لما نشوف الاسماء حتى لا ما تشوفش بلي راح يكون في تراجع من الرابطه الفرنسيه القادر هذه، يعني تشوف فيها رسمي. قلنا لحد الان الى غدا راح يكون تراجع، ربما قد يكون تراجع، وربما الفيفا قد تتدخل في القضيه، ولكن تتراجع بعد الناخب الوطني ولا المنتخبات توجه دعوه للاعبين، لانه اليوم الناخب الوطني تاعنا عنده 45 لاعب، يفكر في 25 لاعب راح يكون حاضر في اللقاءين. عنده غياب تاع رامي بن سبعيني المعاقب في المباراه الاولى، عنده خيارات اكيد، ولكن ليس من اجل الفوز سيلعب جمال بالماضي، ولكن كما قال السيد توفيق قريشي يفكر فيما هو قادم. لانه لما نستدعي اليوم ممكن اني نستدعي لاعب من البطوله الجزائريه او من بطوله اخرى نوظفه ويعطي لي مردود، ولكن انا نفكر اكثر في اللاعب اللي ممكن عندي اشهر عديده وانا نلعب معاه، اللي راح نعتمد عليه في تصفيه المونديال. ونقولوا ايضا الحمد لله انه عندنا اسماء كثيره تلعب في الدوري الخليجي اللي ما نظن ما عندناش. عندك فكره نصر قبل ما منتخب وطني باش تكون منتخب وطني كان لازم وقت، والحمد لله في وقت قصير فزنا بكاس افريقيا. من بعد
تحب ولا تكره بالماضي تروفي كيما نقولوا لا بون فورميل، ما تقدرش تكسرها له كور دو روت، ما تقدرش تكسرها له هذا واش صاري في هذا الاسبوع ولا واش الجاي راح يكسر لك من المسيره تاعك اللي كانت كيما دون اون ديناميك خصوصا في لا ما انا توفيق قال لك تما يوجد حلول حقيقه. كاين لاعبين ينشطوا في البطوله التونسيه كوتي تقدر حلول، لكن انا نظن في الخارج بصح نظن انه جمال بتاعت راح يزيد يطلع اوكرينو يفافر دي ديكلاراسيون، ربما لا ليغ فرونسيز وكل هذه راح وهو كذلك ممكن جدا راح نشوف البيلون اللي راح يقدمه مجيد بوقرة في هذه المباراه، لانه ممكن راح يتشاور معه كثير لانه هو دار تقريبا كل ملاعب حتى يجي اللاعبين المحليين المنتخب المحلي. اكيد نقطه جدا مهمه. اليوم وصل جمال بالماضي رفقه عدلان قديوره لم يدلي باي تصريح للوسائل الاعلاميه، ولكن عدلان قديوره صرح وقال حول المباراه المقبله ضد بوتسوانا وحول قرار الرابطة الفرنسية بمنع اللاعبين بالالتحاق بالمنتخب الوطني. Pas évident de pouvoir voyager dans ces conditions qu'on a partout dans le monde, mais alhamdoulilah on est là et ça fait plaisir. Maintenant moi je viens d'arriver, on vient d'arriver, Inch'Allah on va se préparer bien comme il faut et Inch'Allah ça ira. C'est pas des matchs sans enjeu, c'est tous les matchs même amicaux sont à gagner, donc c'est plus important de se préparer pour la suite et Inch'Allah on veut toujours jouer ces matchs pour gagner puisqu'on a une série aussi à continuer, donc Inch'Allah ça fera plaisir. طبعا استمعنا لعدلان قديوره تحدث طبعا عن المباراه المقبله، ودائما الحضور اللاعبين مع المنتخب الوطني بمعنويات جد عاليه. توفيق بطبيعه الحال يعني تحسن من خلال تحسن لانه الاجواء الان اصبحت في الفريق الوطني منذ قدوم السيد جمال بالماضي، اللاعبين سون بريسي دو فينير اون ايكيب ناسيونال باسكو لقاو الراحه تاعهم ولقاو اون امبيونس اللي تخليهم حتى الامكانيات حتى العمل اللي يخليهم سي دي جوار كي بروغريس دو بلوس اون بلوس سورتو اون ايكيب ناسيونال عندما يتعلق الامر بمنافسات دوليه. دونك كل اللاعبين اعتقد انه اللاعبين اللي ممكن جدا مش راح يلتحقوا بالفريق الوطني راح يكون نوع من اليأس ونوع من الاحباط من الناحيه النفسيه، وممكن جدا ان هذا الاحباط راح يتاثر به الفريق تاعو اللي راهو يلعب به. حتى ننقض الموضوع عند نصر بويش حول المنتخب الوطني، ايضا نجي لك عبد القادر بن سعيد تعليقك حول المباراه بوتسوانا. لا انا قلت لك انا هي تحضير لتصفيات كاس العالم، تحضير نعم دائما احترام المنافس مهما كان وجهه مهما كان اسمه، لانك حتى ولو انت بطل افريقيا لازم قلت لك ديروا كره باطي، هذه كره القدم. وكما قال لك اوجوردي لما نشوفوا التصريح تاع نصر مازال تلعب اكثر ما تحبش تخسر كاينه ابسوليمون هذه تبقى لا تلعب كفوياش وتحمل الشهر نصر قادر مساعد. نظن انه متفائل جدا بالمنتخب الوطني في الخارجيه، ما نظنش باللي راح تكون عنده صعوبات، ولكن نتمنى أنا نفكر فيما هو مقبل بالنسبة للاتحادية الإفريقية إلى غيره. نتمنى أنه يتم على الأقل إيجاد حلول مع هذه الهيئة الدولية. إلى قضية الأسبوع التي طفت إلى السطح بعد نهاية مباراة نادي أتلتيك بارادو شبيبة الثورة، والتي عرفت فوز الرائد شبيبة الثورة بهدفان مقابل هدف واحد. قضية الاحترازات ضد مدعي. نستمع أولا لتصريح زرواطي رئيس نادي شبيبة الثورة صبيحة اليوم للزميل عيسى مدني في القناة الإذاعية الأولى، كما مر أيضا مع الزميل معمر جبور في القناة الإذاعية الثالثة، وتحدث حول هذه القضية. بحق القرار هذا كان خرج البارح، وكنا تقدمنا ومشينا للرابطة للدفاع عن الفريق، وطلبنا من الرابطة لفتح التحقيق في هذا الملف. أعطينا مهلة لشباب الثورة باش تدافع على روحها، ولكن كي يقولوا هذه الكلمه ما كانش الناس اللي تصنت لك ولا اللي سمعوا ولا كان في مخهم حاجه خصم النقاط لفريق شباب الثوره، باسكو كاين بزاف الناس اللي ما عجبتهمش الصداره تاع فريق شباب الثوره، والحقد على رئيس الفريق اللي الديكلاراسيون اللي نديرهم كاين حقد كبير. نقدروا نقولوا كاين تحايل في الفايده موتش ولا كاين تزوير، لان القانون لارتيكل 92 يقول ces réserves sont consignées par écrit sur la feuille de match par l'arbitre avant le coup d'envoi. L'article 92 معناتها c'est pas le secrétaire général
اللي يكتب في الفي دو ماتش اللي هذا لو فون اي لا فورم دوسي الملف نورمال الي روجوتي ميم شباب الثوره غلطه في اللاعب اللي لعبته ولكن القانون الدوسي سورا روجوتي بار لا كوميسيون دو ديسيبلين دو لا ليغ. ما يقولكش انا يكتب. طبعا حتى في التصريحات الحديث الشيخ حول هذه القضيه ما يتعلق بالقوانين قطع ناصر بويش توفيق قريشي وحتى عبد القادر بن سعيد. الان نستمع لمنسق نادي اتلتيك بارادو مراد بلفوف الذي تحدث اليوم ايضا القناه الاذاعيه الثالثه مع عمر جبور حول هذه القضيه وتداعياتها. امر قانوني، وحنا هذه الاحترازات اللي ريزيرف كنا فيه هذوما كنا علمنا نادي الثوره قبل المباراه على اللاعب ديالهم. وهما كانوا معترفين بالغلطه ديالهم البارح. دا يسبقوا الامور، هما سبقوا الامور بالناطق الرسمي ديالهم اللي مكلف بالاعلام في الموقع الرسمي ديالهم، استعرفوا بالخطا ديالهم. هو مكتوب الضغط اللي كان عليهم على الجماهير ديالهم، استعرفوا بالخطا ديالهم. وحنايا الامين العام ديالنا تاع الفريق كان عنده ان لوجيسيال، حنا نتبعوا كاع الفرق وكاع اللاعبين نتبعوهم. وهذا القانون كان واضح كما يقولوا كي الشمس. دونك يفو با كو محسب لي زيشاك تاع الناس الاخرين يحبوا يرجعوهم على الادفيرسير، وهما كانوا متيقنين باللي ما راهمش على خطا. نعم. حنايا لازم اليوم لازم الناس تعرف باللي كونت يا ان ايشاك، ما ترجعش ليشاك على الفريق على المنافس، ما ترجعوش على المنافس، ما تبقى الا القانون. طبعا كان هذا منسق نادي اتلتيك بارادو بولفوف الذي تحدث لزميل عيسى مدني في استوديو الكره. قادر بن سعيد، تداعيات هذه القضيه، اين هو المشكل والاشكال ومن المتسبب في هذه القضيه؟ المشكل هو اداري مهما يكن. الادار المخطئ الاول باعترافه هو شبيبه الثوره، لانه هي المخطئه وهي التي العبت اشركت اللاعب الذي كان معاقب في هذه المباراة. ولكن في حيثيات أخرى نظن أنه بعد الطعن اللي راح تقدمه إدارة شبيبة الثورة نظن أنه ممكن يكون قرار آخر غير هذا القرار، لأنه تحدث سيد محمد زرواطي رئيس شبيبة الثورة عن مادة مهمة جدا، مادة 92، يقول لك أول الحكم هو اللي يملأ لافي دو ماتش ورقة المباراة وليس الأمين العام. الأمين العام هو الذي يملي على الحكم الذي يملأ الورقة المباراة. 92 صح. انا خويا عجبني خويا. لا تفكرت كي كنت ميني مكادي تسمى لي ريزيرف، تسمى غير لي ريزيرف. شكون اللي يفوضي هذا؟ صافي شكون يعمر سي كيما قال الدكتور. شكون الحكم اللي يعمر الناس؟ ميني بعدا. تفضل. لانه الحكم كان مباراة حكم دولي لإصدار نهائي رابطة الأبطال لإفريقيا السيد مصطفى غربال. نظن مثل هذه الأمور لما نكونوا ناس في مستوى عالي نظن أنه صعب أننا نتقبل القرار مثل اليوم. عندنا حكم عالمي، حكم مرشح حتى يكون في المونديال، ما نتمناش أنه يكون هو خطأ بدرجة هذه. ولو أنه رئيس شبيبة الثورة يقول أنه الورقة تم ملئها من طرف الامين العام لفريق نادي بارادو. لهذه الكمال نقول لك انه هذه هي النقطه السلبيه، لانه شبيبه الثوره فوق البساط لعبت مباراه ممتازه، فازت مشوار جد طيب، يلعب مع مصطفى جاليط وحتى مع دون ننقص من قيمه ايغين مزيان لما يعمل لك عمل كبير بارك الله فيك. لانه فيه مدرب يجي ويكمل المشوار. ننساو المدرب اللي كان من قبل، لانه العمل هو تكاملي. شبيبه الثوره اليوم عندها كلمتها في البطوله، ولكن عليها تصح ايضا الامور الاداريه قبل ان تلوم اي شخص تلوم نفسها. اظن انه في هذه القضيه لا فريق كما قال لك حتى ولو شبيبه الثوره كما قال ميريت امبلومون هاد لا بلاص دو ليدر، لكن فريق باش يكون فريق قوي لازم اداريا يكون قوي ايضا. حنا هنا الناس تنسى انه تخمم غير كما قال لك على البساط ولا المدرب مليح ماشي مليح ولا الطاقم الفني ولا الطاقم الطبي، لازم حتى ولا الحكم، لكن لازم لك اداره قويه. هادو سي دي ديتاي اللي بيهم، لا سي دي ديتاي اللي بيهم تقدر تكون بطل، تقدر تفوز بكؤوس، تفوز بالقاب، تفوز اكيد. ونذكر انه سيتم خصم 6 نقاط عبد القادر بن سعيد من رصيد البساط زائد 3 نقاط نادي شبيبه الثوره. انا اقول الان على مستوى الاتحاد الافريقي عندما يكون عندك لاعب معاقب يبعثوا لك رساله بار ميل قبل المقابله يقول لك فلان معاقب صحيت بصفه رسميه، ماشي كونسيرني من اللقاء، اني با كونسيرني بار لو ماتش. ما هو الشيء اللي يمنع اجتهاد على مستوى الرابطه المحترفه كي يكونوا اون ليست دي جوار سسبوندي جات الويكاند لحق الماتش، قال لي كلوب كي سون كونسيرني بار دي جوار سسبوندي قال الاسماء هذو ما تشاركوهمش، كان يسهلوا حتى المهمه. نتكلموا على الاحتراف،
باش نتفاداو هاد لي ريزيرف وهاد الصراعات الاختراع في كل الجهات قلت لك سي سير بطبيعه الحال تبع تميل ولا الاخر. الان ممكن مباريات سابقه ومعوقه باش لا فقط قريب 8 ماتش لعبوا قريب 8 مقابلات هو يلعب بالطريقه هذه. هما بطبيعه الحال ما فاقولوش على مستوى الثوره وعلى مستوى بارادو من حقه يدير ريزيرف. الان السؤال المطروح الكيفيه لو فون لا فورم. يقول لك سي لو سيكريتير جينرال يديكتي لاربيت ولكن لاربيت الا انت غلطت وحكمت لا في دو ماتش تبدا تكذب لاربيت ماهوش مطالب باش ينبهك. صحيت ماهوش مطالب غير باش يقول لك احبس. هذه النقطه يقول لك انا اسحب ماشي انت اللي تكتب. انت حبيت تكتب الا قلت له مسيو لاربيت ندير لي ريزيرف نديكتي عليك باش تكتب يطبق لاربيت. ولكن الان باش لو سيكريتير دو بارادو هو اللي دون لي ريزيرف يفو با كو نرميو المسؤوليه على السيد غربان لانه ماهوش مطالب باش ينبهك انت تاخذ القرار. لهذا اتفق قلت لك حكم في هذا المستوى. وفي حديث قادر بن سعيد ما اظنش انه حكم بهذا المستوى يخطا. لا قادر بن سعيد وفي حديث انه مداح يلعب وهو مؤاخذ بعض المباريات. السؤال اليوم يطرح يا ناس. لا 6 مقابلات 6 مقابلات. هل كل الفرق الاخرى ستقوم باحترازات عندها الحق من الناحيه القانونيه؟ لا خلاص كاين نديري عندها كاين بارك الله فيك. ولكن هنا بالنسبه للثوره اعترفوا بالخطا الاداري صحيح وحملوا مسؤوليه المسؤول الاداري بالخطا. الان هو راهو يطالب حسب ما سمعنا راهو يطالب تطبيق الماده 92. يقول لك لازم لو سيكريتير يديكتي على الاربيت والاربيت هو اللي يكتب لي ريزيرف. لماذا هذا الشيء ما ندارش؟ اذا راهو يحضر على لا فورم تاع لي ريزيرف اللي داروها بارادو. الان بون احنا ما راناش نتحكموا في كل هذه الحكايات. أكيد. الان على مستوى لا كوميسيون دو ريكور جزئيه اخرى توفيق. اللاعب مداحي لما خضع البطاقه الصفراء الرابعه ماشي هو اللي خضاها اللاعب فاتح طالح مدافع اخر محوري ليس المدافع الايمن. الحكم اعطى البطاقه الصفراء لاسامه مداحي وما كانش يعرف هو بالنسبه ليه يقول ما كنتش عارف ولو انه فيه بعد نهايه المباراه عندك ورقه اللقاء تعرف انه هو اللاعب نقعدوا دائما في اسمح لي ناصر هاد صراو دي كا كيما هكذا كاين دي جوار كي اون ايتي سينيالي وماشي هما اللي داروا الاخطاء. من بعد انت دير طلب المستوى على مستوى الرابطه وتقول راه كاين خطا في الشخص لو نيميرو 15 هو اللي دار الكارطون وماشي مداحي. ولكن الثوره ايضا زادوا غلطوا هنا ما نبهوش. لو كان نبهوه ممكن لا سانكسيون تكون اخطاء متتاليه ولا بطبيعه الحال. دونك كاين خطا اداري ولكن دون تو سا سيك الثوره اعترفوا بالخطا الاداري ولكن طاحوا بارادو حسب ما راهو يقولوا حسب الارتيكل 92 ده خطا اخر. بارادو كيفاش جاتهم المعلومه ايضا؟ لا حسب لو ديريجون دو بارادو ils ont informé نبهوهم قالوا لهم عندكم الجوار مداحي اللي سيسبوندي ما تلعبوش افون الماتش. صحيت دابري لو كورديناتور تاع بارادو. نزيد نروح لك خطا ربما يكون خطا باسكو علاش كومون لو سيكريتير تاع بارادو هو اللي عمر لا في دو ماتش. هنا الاشكال سي هو اللي عمر سي با بوسيبل اوسي. نو دابري واش يقول زرواطي هو اللي عمر. ماتنون لازم نتاكدوا بصحه الخبر بصحه الخبر. واذا كان هذا خطا حتى لو سيكريتير دو بارادو كيلكو بار الى فينير قلت لك اخطاء سي دي شوز كي ريبيتيسيون فهمت كيفاش. بعد كل هذا كمال تخسر اموال تكون لاعب تجيب لاعب تعطي له رواتب تفكر في المستقبل تاع الفريق تتنقل تخسر طائره تذاكر مباراه وتفوز. والشيء البسيط انك جانب اداري يعني اللاعب تاعك ما تعرفش وكافئ اللاعبين ب 20 مليون منحه في هذه المباراه الاخيره. يعني بالنظر قال لك اموال وكل ما يعني اليوم انا قلت شبيبه الثوره لعبت المنافسه القاريه وشرفتنا ويمثل المنطقه ويمثل الجزائر ككل. عليه ان يفكر اداريا. مانيش نقصي على الامين العام تاع الفريق فقط ولكن اداره ما فيهاش لاعب او شخص فقط. اداره فيها اشخاص. لما تريد ان تطور فريقك من كل النواحي لازم عليك انك تقوي كل الاشخاص خاصه من الجانب الاداري. لا كونسونطراسيون في العمل. نعم. لازم تكونسونطري روحك في اشياء دقيقه جدا هي اللي حتسمح لك باش اكيد لا لوكوموتيف تافونسي شويه. جيد نصر بويش. نغلق هذا الجزء الثاني. في الجزء الثالث سنفتح النقاش حول نادي شباب بلوزداد. مسلسل الخلافات والصراعات يتواصل. استقالة توفيق قريشي بين التداعيات والاسباب
والانعكاسات، خصوصا نقول في هذا الوقت بالذات في ظل أن الفريق بالفعل هو في مفترق الطرق. نتمنى من توفيق قريشي أن يفتح قلبه ويتحدث بشكل صريح عن أسباب الاستقالة من نادي شباب بلوزداد وما لا تذهب بعيدا.